دعاء المشعر الحرام مروي عن الإمام الصادق عليه السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم رب المشعر الحرام، فك رقبتي من النار، وأوسع علي من رزقك الحلال الطيب، وادرأ عني فسقد الجن والإنس. اللهم أنت خير مطلوب إلي وخير مدعو وخير مسؤول، ولكل وافد جائزة، فاجعل جائزتي في موطني وموقفي هذا، أن تقيلني عثرتي وتقبل معذرتي وتتجاوز عن خطيئتي، ثم اجعل التقوى من الدنيا زادي برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآل